كيف يعرف الانسان انه معيون، انه اصيب بالعين؟ أيوة. هل هناك اعراض؟ طبعا كل الامراض هذه اللي ذكرناها سابقا، العضويه، النفسيه، الروحيه، كلهم لهم اعراض، والاعراض هم قد يكون الاعراض مشتركه بينهم، وقد كل واحده تنفرد باعراض معينه. اضرب لك مثال، لو انسان مثلا في صداع، الصداع هذا مرض مشترك، قد يكون سببه مرض عضوي، واحد مع جيوب سبب صداع، قد يكون نفسي مع اكتئاب وضيقه وكذا يسبب له صداع، قد يكون معاه مس شيطان او سحر او كذا يسبب له صداع، قد يكون معيون صاب حاجه يسبب له صداع، فهذا من علامات قد تكون مشتركه. يعني ما اخذ انا اقول كل واحد فيه صداع اقول عين، العرض نفسه يدل على اكثر من مرض. ايوه، لكن هناك في اعراض خاصه حق العين. واضح معي؟ زين عطنا يا اخوان مثال انسان تشوفه نحيف مهما اكل مهما يعني مصفر الوجه، بس خلي بالك انا قلت لك ممكن الاعراض تصير مشتركه، ممكن سبب مرض عضوي، فقر دم، في شيء. طبعا احنا نتكلم هذا بعد ما يفحص وتاكد وقالوا للاطباء ما فيك شيء، نعم. هنا يتجه الى احتمال قد يكون الله يحفظ كثير التثاؤب، مو طبيعي، هذه علامه العين. كذلك البكاء من غير سبب، هذه من علامات العين. بعضهم يقول انا التثاؤب اذا قريت قران، لا اذا كان تعبان طبيعي. لا اذا بس اقرا قران لا احنا نتكلم كثير التثاؤب، يعني كل دقيقه يتثاؤب، كل دقيقه يتثاؤب، سواء يقرا قران ولا غيره ولا مو طبيعي. التثاؤب قد يكون من الشيطان احيانا ترى حق القران. يعني في مشترك انا قلت لك. منها كذلك الضيقه، ضيق التنفس، اي نعم، عوار القلب، دقات القلب السريعه، قد يكون الله يحفظك رعشه في اطارفه، كثير التقيؤ، تجشع كثير، ما يقعد في وظيفه معينه، كل يوم يغير وظيفته بسببها العين، يفصل من كل شغله يدشها وين ما يروح كلها مفصول من عمله، سببها العين، ساكنه بعين. بس هناك حتى لو ما كان متميز، يعني تميز ظاهر، يعني هل في ناس تحسد على اقل شيء؟ يعني هل الذي يصاب بالعين هو المتميز، ولا ايضا يمكن يصاب الانسان العادي؟ العادي ممكن. بس دائما صاحب العين ما يصيب انسان الا في شيء اعجبه فيه. لازم فيها اعجاب. ما تجي العين شيء يلفت انتباهه. واضح؟ لذلك هي لها اعراض، يعني مثل ما قلنا لها اعراض كثيره، من ابرز اعراضها ان يتغير حاله بالحال بسرعه، بالعكس